وانا في المتحف البريطاني جاي اشوف حجر رشيد، حجر رشيد اللي بقاله فوق ال 200 سنه هنا عن غير وجه حق. ليه الحجر ده اهم قطعه في المتحف البريطاني؟ ليه الناس بتقف طوابير عشان تتفرج على الحجر، وبتقف طوابير عشان تتفرج على التقليد بتاع الحجر؟ ما هم عندهم تقليد برضه هنا كمان. ليه؟ مين اللي حل الشفره بتاعت الهيروغليفي؟ هل هو شامبوليون ولا في حد تاني؟ الحجر ده اكتشفوه ازاي؟ وعرفنا ايه؟ وايه اللي مكتوب فيه؟ وهيرجع ولا مش هيرجع؟ خش نتفرج ونحكي. وانا بتمشى كده في الركن المصري، مش ركن يعني، هو مبنى بتاع المتحف البريطاني، عايز احكي لكم الحجر ده لقوه ازاي. الفرنساويين لما جم مصر كانوا بيبنوا حصن او بيعززوا حصن هم مسمينه حصن جوليان. الحصن ده كان في رشيد، فهم بيعززوا الحصن وبيحطوا بقى حجيره وبيشيلوا حجيره والكلام ده كله. وقع في ايدهم الحجر ده، فواحد من العساكر شاف الحجر ده، قام منادي الملازم بوشاه الملازم بتاعه وقال له ايه الحجر ده؟ الراجل بص لقى كتابات، قال لك العلماء بتوعنا مهتمين جدا بالحاجات المصري القديمه، ابعت لهم الحجر. وفعلا والعلماء اول ما قروا اليوناني القديم اخر جمله اللي هي بتقول انه المرسوم ده مكتوب بالثلاث كتابات: الهيروغليفي، الديموتيقي، واليوناني. يعني الثلاث حاجات دول زي بعض، يبقى احنا ممكن نفك الشفره بتاعت الكتاب الهيروغليفي ونعرف اسرار المصريين القدماء كلهم. الحجر ده ما يتسابش. وفضلوا ماسكين في الحجر وفضلوا يحاولوا يفكوا الشفره بتاعته. لما الانجليز حصروا مصر والفرنساويين جم، طبعا دمروا لهم الاسطول بتوعهم، ونابليون هرب من مصر ورجع فرنسا. فضل منو هو القائد بتاع الجيش الفرنساوي. الانجليز بالجواسيس بتاعتهم عرفوا انه الفرنساويين لقوا حجر مهم جدا ممكن يكشف اسرار المصريين القدماء. فمن ضمن المعاهده بقى اللي عملوها عشان الخروج الامن للجيش الفرنساوي، من ضمن الحاجات قالوا لهم عايزين حجر رشيد. الفرنسيين قالوا لهم لا، حجر رشيد ايه؟ مفيش حجر رشيد، مفيش حاجه اسمها كده. الانجليز قال لك لا، احنا عايزينه، مفيش، ده ديل بريكر، احنا عايزين الحجر. وراحوا جابوا واحد اسمه ويليام هامilton. ويليام هامilton ده راجل انجليزي بيفهم في الاثار وكان موجود في اليونان. منو كان مخبيه ولفه وبتاع وحطه في وسط حاجته الخاصه، قال يعني دي الحاجات الخاصه بتاعته. راحوا المنو حطوا السلاح في راسه، قالوا له يا حجر رشيد يا روحك. قال لهم لا، الحجر اهو، خدوا. خدوا الحجر وجيبوا بيه على هنا ده المتحف البريطاني. الفرنساويين بقى اول ما استلموا الحجر العلماء، اول حاجه عملوها نقلوا كل رسمه بقى، ما رسومات، نقلوا كل رسمه، نقلوها كله بالثلاث كتابات وطبعوها، عملوا منها كذا طبعه وصفروا طبعات فرنسا. فبقى موجود عند الفرنساويين النسخ المطبوعه وموجود الحجر عند الانجليز. وابتدى السباق، سباق مين هيفك شفره الهيروغليفي الاول، الانجليز ولا الفرنساويين؟ واقفين طابور عشان نصور الريبليكا طابور. يلا بصوا بقى اهي، دي الريبليكا بالظبط زي التانية. ده الكلام الهيروغليفي، وهنا الديموتيقي، وهنا اليوناني. طبعا هنا اكتر اسطر واكتر كلمات، هنا اقل كلمات الهيروغليفي. ناس كتير قوي حاولت تفك الشفره بتاعه الكتاب الهيروغليفي، بس اشهر اتنين او اكتر اتنين عملوا شغل كان الانجليزي توماس يونغ والفرنساوي شامبوليون. طبعا شامبوليون اشهر بكتير قوي. ليه؟ عشان شامبوليون كمل. توماس يونغ اللي ابتدى يشوف مثلا كلمه مصر في اليوناني مكتوبه 5 مرات، يبتدي يشوف ايه الكلمه اللي موجوده 5 مرات في الديموتيقي، نفس الكلمه، يبقى دي مصر. وابتدى يشوف برضو كلمة، طلع كده كام كلمة. وبعدين لاحظ انه الكتابة الهيروغليفي للغات الأجنبية، اسم بطليموس مش اسم مصري، كليوباترا مش اسم مصري، بتتكتب بطريقة مختلفة. أو الكلمات الأجنبية بتتكتب في المصري فوناتيك، يعني بالصوت.
يعني ما فيش حروف ليها. ونشر الابحاث بتاعته، وراح اخونا بقى شامبوليون، كان صغير في السن بس كان نبيه جدا، وفي نفس الوقت دارس لغات وبيعرف يتكلم قبطي. جه بعديه شامبوليون وابتدى من الخراطيش يعرفوا مثلا انه ده اسم الملك بطليموس، ففي الخرطوشه دي مكتوب بطليموس، يبتدي يعرف الحروف ايه. ابتدى شامبوليون هو اللي يفك الشفره بتاعت الهيروغليفي. شامبوليون طبعا شامبوليون كمل وجه مصر وراح بقى المعابد وابتدى بقى يعمل ابجديه، هو اللي عمل ابجديه. بصوا انا وصلت لحد حجر رشيد، بصوا المنظر، شايفين الناس ده عند الحجر، ها، والناس تحت عند الريبليكا نجم، النجم بتاع المتحف حجر رشيد. وبقينا نعرف حاجات كتير قوي عن تاريخنا القديم بسبب اصرار شامبوليون، اصرار توماس يونغ، اصرار ناس تانية كتير قوي اشتغلت على الابجديه دي. التمثال اللي في ظهري ده بطليموس الاول. بطليموس الخامس اللي هو حجر رشيد مكتوب عنه. بطليموس الخامس ده في حكمه كان فيه انقلاب وكان فيه ثوره غالبا، فكان الحكم مش مظبط قوي، فقرر انه يظبط الكهنه. قال لك اظبط بقى الكهنه وبتاع عشان اظبط كمان الشعب، فابتدى يعمل حاجات، يخرج مساجين، ابتدى يمنع ضرائب عن الكهنه، يزود الغلال والحبوب، عمل تفريعه جديده للنيل. فالكهنه انبسطوا منه، فقالوا له انت كل عيد جلوس احنا هنحتفل بالعيد بتاعك، كل ده اللي مكتوب على حجر رشيد، وهنخليك اله، والحجر ده احنا هنحطه على كل المعابد. فالحجر رشيد اللي موجود ده غالبا ما كانش الحجر الوحيد اللي مكتوب عليه الكلام ده، كان في حجرة تانية كتيرة مكتوبة في معابد تانية كتبوها بالهيروغليفي اللي هي الكتابة بتاعت الكهنة اللي هي الكتابة المقدسة، وكتبوها بالديموتيقي اللي هي الكتابة بتاعت الشعب اللي هي الكتابة بتاعت المراسلات اللي الشعب العادي يقدر يقراها، عشان الشعب ما كانش يقدر يقرا الهيروغليفي. وكتبوها بالإغريقي اليوناني القديم، علشان طبعا بطليموس والكلام ده كله كانوا بيتكلموا يوناني يعني في اللغه بتاعتهم، فكتبوه بالثلاث لغات دول وحطوه في كل المعابد. فيعني انت متخيلين ان غالبا في حجره تانية زي حجر رشيد دي كانت موجوده في معابد تانية، واللي لقيناه بس هو حجر رشيد ده، وحطوها في كل المعابد احتفالا ببطليموس الخامس الذي اصبح اله. انتوا عارفين انه غالبا اكتر حاجه غيظه الفرنساويين انه الانجليز عندهم الحجر ده، والانجليز اكتر حاجه بيغيظوا بيها الفرنساويين انهم عندهم الحجر ده. يعني الفرنساويين لما جم احتلوا مصر خدوا الحجر، الانجليز لما هزموا الفرنساويين راحوا واخدين منهم الحجر، فمن لا يملك اعطى من لا يستحق. يقول لك بقى اصل العثمانيين ولا المماليك كانوا موافقين ولا اتفقنا مع بعض، ما انا مالي، انا كمصري مالي، الحجر ده حجر مصري، النقش اللي عليه يخص مصر، اللي نقش عليه مصري، اتلاقى في ارض مصريه، الحجر ده لازم يرجع مصر وهيرجع مصر. الانجليز بيقولوا على كاس العالم وعلى كاس اوروبا اتس كومينج هوم اتس كومينج هوم. انا اهو في المتحف البريطاني وفي ظهري حجر رشيد وبقول ان شاء الله اتس كومينج هوم.